السلام عليكم الاحباب، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم هذا الفيديو، هذا تكميلي الفيديو، تكميلي ديك الفيديو قديم اللي كنا كنعدلو فيه مفصلة الابواب البيزاكرات. المهم هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نوريكم ابسط طريقه باش تعدلوا ملفات الابواب بكل سهولة وطريقه سهلة وبسيطة بزاف. ثم غنحتاج هاد القطع الحديدية بحال هيدا. القطع الحديدية السمك ديالها يكون عندك 3 الميلين، 2 الميلين، واخا ما يكونش غلاطين بزاف باش كيدوروا ساهلين. غادي نحاولوا نفينيو لهم الاطراف من بحال هكا، كل نفينيوهم بالصاروخ ولا بالديسكو، فينيوهم مزيان الاطراف اللي حادة. والمهم الاخوان دعمونا واشتركوا بارطاجيو هذه ما تنساوش. من بعد غنعوجو لهم الراس ديالهم واحد شوية. الطريقة كيفاش تعدلوا ديك القطعة اللي غتعوجوا فيها البيزاكرات انا سبق لي شرحتها والفيديو ديالها عندي في اليوتيوب. انا نعاد نخليكم في صندوق الوصف كيفاش تعدلوا ديك القطعة اللي غتعوجوا فيها. القطعة ديالنا هي هادي، هادي عندي فيديو كيفاش كتصاوب اللي بغى يعدلها اللي عنده هادي صافي، التفاصيل معدلين صافي. اسهل حاجة هو تعدل الا كانت عندك هاديك صافي تينا بلا ما تبقى تشريها، كضرب عليها كتهود كدور راسك كما كتشوف. كدور بكل سهولة وكتجي واعرة بيزاكرا متقونة دايرة معوطة كما كتشوفوها نتوما الإخوان، تجي واعرة. متنساوش تدعمونا باشتراك وعملوا j'aime، بارطاجيو الفيديو اللي باش تعم الفائدة. اللي باقي كيشري بحال هادو يحاول يعدل هاد الجهة، ساهل وبسيط ودغيا تعدل البيزاكرات ديالك، دغيا تعدلهم بكل سهولة. كما الإخوان دعمونا، الله ينجيكم. شكرا بزاف. من بعد ملي دورنا البيزاكرات ديالنا غادي نحاولوا في هاد اللقطة انا نوريكم كيفاش غادي نحاولوا عوض ديك الرونديله اللي كتجي بين المفصلة والاخرى، غادي نحاولوا نعدلوها عيد الديسكو في البيزاكرات تجي لاصقه في المفصلة. نتوما كما كتشوفوا اللقطة معايا غادي نحاولوا ناكلوا منهم واحد شوية وغنخليو غير العينات البيزاكرا هي اللي خارجه واحد شوية على الخطر. المهم شوفوا معايا الفيديو، تبعوا معايا الفيديو للاخير باش ديو النصيحة كاملة باش ما تزهقكم حتى شي حاجة، حيت شحال من واحد غيفكر يقول بيزاكرا ملي غتعدلهم غيجيو كيضربوا في بعضهم ولا هادي. هاد الطريقة هادي كيفاش تعدلوا لهم ديك الخرجه. المهم باش كيجيو كيتلاقاو غير في العينين، ما يتلاقاوش في لا. نعدلوا لهم المسامر ديالهم كما العادة. المسامر كتسوديهم واحد الجهة، واحد الجهة كتجي كتبقى خارجه عادية كتبقى تدور فيها صافي. هانتوما المسامر كتقطع غير ديك 6 سنتيم، 7، 6 سنتيم كافيه، 6 سنتيم في الطريف صغيور كتسوديه من واحد الجهة، واحد الجهة كتركب فيها عادي صافي. هانتوما كما كتلاحظوا معايا. المهم اسهل حاجة هو تعدل مفاصل الابواب بكل سهولة. هانتوما الاخوان غادي نحاول نوريكم كيفاش كيجيو، كيفاش كيجيو واعرين، كيجيو بحال كتشريهم صافي نفسهم بحال نيشان. نركبوهم الان، غادي نركبوهم في واحد الكفة واحد المكان الضغط، نركبوهم بكل سهولة كيجيو واعرين، كيجيو كيدورو مزيانين معوطين. هذا كل شيء حول الفيديو ديالنا اليوم. كنتمنى تدعمونا وتشتركوا في القناة. هذه المرة الثالثة وانا كنقول لكم، فما تنساوش عافاكم، وشكرا.